And these are times I don't also. اليوم تاريخ 31/8/2019 في قلب باريس لحضور المؤتمر الأوروبي لأمراض القلب. يا هلا دكتور فوزي، يا مرحبا. ازيك؟ هلا دكتور أحمد، ازيك؟ يا هلا، الله يعطيكم العافية. بس شكل الدنيا زحمة. ها؟ ذكرني بال Cardio Alex. لا ده اكبر طبعا. اي فاهم فاهم. لا بس ما شاء الله Cardio Alex يعني ما شاء الله مصر كلها فيه يعني. Actually, I have a representative from. أحلى صباح، أحلى صباح باريس.